مرحبا. وبيك اكثر يلا. نتعرف عليك؟ مرحبا. شنو تعمل، شنو تخدم؟ كنت jadis il y a longtemps كنت في ستار، فهمتني؟ Maintenant retraité. قداش عندك retraite؟ Ça fait au bout de شويه، au bout de 7 ans. Au bout de 7 ans. شنو تعلمت من الخدمة في التامينات؟ التأمينات تعلمت كونها كنت وقتها كان ال loi بتاع الحبيب بورقيبه، loi 57، فهمت؟ خدمت l'accident travail، حوادث الشغل، عملت délégation بتاع ال médicale هذيك اللي نمشي بها السبيطارات، l'ophtalmo، carcino، فهمتي؟ خلص المرضى، تلها 3/4 du salaire، tableau de prorata، فهمتي؟ Donc je suis passé par les événements. التأمينات في تونس parfois تلقاها بما فيها مستار بالطبيعة، parfois تلقاها فما un peu de tabou، معناها ما نحكوش في كل شيء. Vous voyez que شوية vous voyez que c'est un inconvénient par rapport à vous. لا، ثم des avantages. وقت اللي هي ستار كانت l'accident travail كان في ستار وكان داري لقماني على حالها. تو كي مشيت الكنام، سامحني سامحني، كنا مدلينهم les malades، فهمتي؟ جاء وقت le temps de بن علي ومشات للكنام، متعبين العباد وياخذوا l'indemnité الوحدة نتاعهم، l'indemnité نتاعهم بتعب وعاد كل شيء. اليوم مثلا في برشا حوادث فما برشا ما ياخذوش التامين نتاعهم، شنو الاسباب نتاعها؟ ما ياخذوش فما، لا، كي تقول لي ما ياخذوش، لا، نقول لك انا ثم règlement، ثم des clauses يتبعهم. ثم تو كي تعمل constat amiable انت l'assuré et le tiers، فهمتني؟ شوف، ثم تلقاه ضربه en parallèle، ضربه من التالي، فهمتني؟ ما يجيش واحد ثم un tableau، كنت نقول لك فيه un tableau de prorata لازم نتبعوه. هذا ظالم، هذا مظلوم، هذا اللي ضرب من التالي يلمان يهز التعب الكل، فهمتني؟ ثم تابلو نتبعوا فيه، هذه responsabilité قداش ياخذ responsabilité، الاخر الاخر الاخر. Alors نعطيك انا في l'automobile زاد، شديت l'automobile زاد، il faut معناتها كي تقول انت règlement وتسمع الكلام، ما خلصش ما خلصش ما خلصش. لا سامحني، انا مانيش نحامي على ستار ni qui que ce soit، لا مالو، لا ستار، لا GAT، لا كومار. نتكلم فيك في ال règlement. تبقينا شوية تجي مده، فهمتي؟ تخرج اكل فلوس من compagnie، برشا فلوس، يوخروا شوية على كل l'assuré، يقولوا له استنى تو برك. كنت باش نحل l'agence انا، فهمتي؟ تو تجي l'agence تعمل هكا، فهمتني؟ توخر على الانسان، توخر عليه. كانوا تو les agences هما qui s'en occupent وهما اللي يتلهاو ويجيبوا ال dossier الراجل، فهمتي؟ يجيبوا له ال quittance. تو ما عادش، l'agent général قاعد وهو ال siège اللي يتلهى وهو يعمل ال suivi نتاع ال dossier. شنو اليوم تغير في التأمينات؟ قبل ممكن ما انا نسالك، ما تسالش، انا نسالك وانت. قبل كان معناها يقول لك اللي يعمل accident ياخذ فلوس automatiquement، تو يقول لك صعب. عمل accident ياخذ فلوس، ما فما règlement. نعرفوا اللي فما règlement. فما ناس تقول لك انا ما نقفش في بلاصتك انت كموظف مع ستار ولا انا كصحفي محايد. فما ناس يقول لك معناها انا راني عملت حادث، تعرضت لحادث، لكن ما خذيت شيء. حادث شنو؟ مرور؟ عملت transaction؟ شنو الحادث؟ مرور هو tant que شخص personne عمل حادث ولا حادث كرهبة؟ فهمني. حادث مرور، احنا نحكيو على التامينات، التامينات شنو بتخص شنو؟ Piéton، ثبت لي سؤالك، piéton، كرهبة. Quel que soit l'accident. Quel que soit ياخو حقه، ياخو حقه، سامحني، ياخو. فما des clauses، on est en train de les suivre. انت شنو ال service نتاعك بالضبط؟ شنو تعمل؟ في l'accident travail وبعد مشيت l'automobile. شنو هما العمل اللي تقوم بهم، الاجراءات، الاعمال بالضبط؟ شنو بالضبط؟ الاعمال في حوادث الشغل. انت الخدمات اللي تعمل بها، انت تعمل فيها؟ في حوادث الشغل. اي ما علاش نحكيو. اي voilà، كنت لاهي بالسبيطارات، délégué نمشي للسبيطار الفلاني نشوفوا les prises en charge اللي عاتقهم l'ophtalmo، carcino، سحلول، hôpital Charles Nicolle، ناخذهم en considération. انا نشوف les prises en charge اللي خرجتهم انا للسبيطارات وبتوا انا باش نخدمهم. يجيني ال victime. تخلصوا زاده je gère mille et quelques dossiers ونخلصوا قلت لك 3 jours franchise يتنحاولوا، فهمتني؟ والبقية نخلصوا فيهم. فما les frais médicaux، frais médicaux، ثم فما حاجات، فهمتي؟ قد في ال clinique نخرج له ال prise en charge تاع ال clinique. قلت كانوا في دار لقمان، راه دار كانوا لاباس عليهم في الستار، فهمت؟ مش ستار زاد في التامينات كل، وزاد حتى ال déplacement كنا نخلصوا فيه. شي كراج كبير باش تعطيه حق car انت، frais déplacement نخلصوا له. انت قداش عندك في الخدمة هذه؟ Au bout de les années, alors, mes années sont soi-disant 79، ما نقولش 78، 77، خليهم هذوك راح علي انا à partir تحط 80، فهمتني؟ jusqu'à تخدم في التأمينات، salaire باهي، salaire باهي؟ اي كان salaire bon au point de vue انا خرجت قبل كانت 15 et demi، تو تبعوا البنوك، فهمتني؟ d'un commun accord entre les banques، البنوك و les sociétés d'assurance ولات هاكا 17 et demi. يقول لك تأمينات مأمن على حياتك انت؟ Par exemple مثال. فما شكون يصب فلوس على روحه يأمن على حياته، مع واضح السؤال. احنا les personnels de la ستار حتى كي واحد يموت واحد ما يسيبوهش الستار. c'est ça، انا حبيت نسالك هاي. يا خاطر انا ندفعوا احنا ونخلصوا. تاخذوا منحة بعد معناها اللطف عليك بعد عمر طويل، اللي توفوا فيكم ياخذوا منحة. اي ما مدلين، فهمتني؟ وامورنا واضحه، امور واضحه. ال convention تقول هكا تاع البنوك وتاع les assurances. Autrement dit les ministères ما نعرفش. عندك صغار؟ عندي. ما تحبش تدخل ولدك في بلاصتك انا؟ ولا ما تنجمش؟ مش ما نحبش. توا عملت لي un point d'interrogation انت. C'était jadis, il y a longtemps، كيما كنا كيما توا هما ناس اللي يحبوا هما. اللي يحبوا هما، مانيش انا باش نفرض عليهم. À leur choix. تحكي على ولدك مثلا ولا تحكي على ولدي؟ À leur choix. انا وصل ولدي يعمل stage غاديك. قال لي؟ قال لا ما نخدمش، قالوا لا. ومانيش متغش، يعملوا شو يحبوا. شنو قرا ولدك هو باش عمل؟ هو عمل قرا، كمل حتىش اللي كمل قرايته في سيدي ثابت، يداوي ال vétérinaire، فهمتني؟ انا وهو اقل منه دخله، فهمتني؟ وهو en personne ما مش مرتاحش، شد ال bureau d'ordre في الستار ما قبلوهش. شنو الرا؟ ما نجمش سؤال نجاوب عليه. ما نجمش نجاوب عليه، ما نجمش نجاوب عليه. Ils sont libres de tout faire، يعملوا شي يحبوا. ربي معك. عايش كلا.